اهلي يسون مرحبا يسون غير الشاف غنكنك الشاف ساكيني ونداوي اقارم دونك سي الشوكولا لا فلور دورانجي اسنانو شويه لا بورس زاخر دونك قيمه حشمه تاكرا باش تزام لا غوسيت غنكوماسي لا غوسيت لنا دونك نحوايج 4 ملالين اللي قادري تاع فراني مثي ملالين ونسي تاع خمس 5 اللي قادري تدعنا تمبيراتور امبيونط دونك الا قادري تقسم الفريجيدير الى قموا ساعه وقبل تكوماسي من الكاطو نون تاع حوايج نتاع غنجيب طبسطوح لافاني نا غير 9 غرام مثلا دونك 100 غرام 100 غرام من السكر 80 غرام من لا فارين او 20 غرام من الكاكاو او تنجيو تمقرات امان احميانا زوج شطوح الملح دونك كنكوماسي هذه دوكا رزعتي ملالين شطوح الملح اتوثا شويه صباطور باش كان هذه الكفته كاكيا ومن بعد ما يثاوي الكفته كاكيا دينا راسنا سكر شطوح دوكا انا شطوح سكر كالصباطور بيان سور زعما لا فاني ومن بعد الا قد اديري مليح دونك هذه دوبلي الفوليوم اما يري قد يري مليح اما يري مليح بلوس هذه بلوس لا بوشنا غتسيرينا قرمنا هذه زينه دار ثبان دونك ما الفكره شتاكيا غادي ندم الفاينانيه ثلاث وريم هاثايا دونك السيفار الفارينانيه ديال الكاكاونيه اثري شويه دونك لا سباتول كان ماشي صوباتور باش كتخضر كلشي اللي قادر يخضر بيا الفاريناني كود الميلونج لينا يزنين هذا كيتوري ومن بعد ميرا سميره ارسني ونينو ايطاليا بيان ادوثا بيان البلانينو في البلان طرافاي باش هذا روح لي بول دار نيغلاز داخل نعم كيتقان الهواني باش هذه داير كوغان ليس بعد كيني الفرن نصح ماثيا كان دونك الكوشاني نصح حمام الريح 180 اثيرا غادي 10 دقائق دونك اذا كي توالي من تكتوثي تشوف هاك الفرن ايبا دونك كنمشي على خدمه دما البابي كويسون ساسا فلاس اثقرفا في فوتاشونا كاتاشونا كيني سبزيات شي طوح زمير اتكسار كنيستوالي البابي نيسو فلار كاظني اثرولي قبل البابي من بعد اثرولي غطاشوني يميديفي هكني اثجا قريف هذه سمير دونك اذا عندي خثوره نخدمها لا غاناش شوكولا دونك لا غاناش كي حوايج 20 سنتيلتر لا كريم ليكيد 30% دو ماتيير غراس يقاد 30% دو ماتيير غراس موناش بالسلالة ادسي تسحمو جاكو ودار كمارة دحمو كانت سميرة في الشاكولا اللي نخدمها 200 غرام 200 غرام من الشاكولا شاكولا نواي خدمان كيف كنوي خدمت الشاكولا وناجفن اثرويغ اباس انو كنيت ولا مثلا غنجاوز وينات نتامم تسانو 20 غرام لو بور اثرويغ مليح تجا غادي يسميض اللي غادي يسميض مليح موناش وند تاع هذا غني ومن بعد ما يسميض مليح غادي اثرويغ صوباتور شويطوح تكوماسي لا فيتاس تابستيطوح تذا نوع حشمه لي فغي داك نيتوالم لا موساكيا اش نجيك فريجيدار تسمير نا جمت بتمبيراتور امبيونط ندارات تجمالي في اللحمو جمت ندار يتبعث في اللحمو اللي قاعد عندي غاد خدمه شاربتني نو دونك خدمه 80 غرام من السكر 80 غرام من السكر زانو 160 غرام بومان خدمه غاسل زاست لورانج طحن نتينا دونك داكيس خدمه تفاحنين فيرسنين وخما 3 فيرسين يزمات سردات تقبشات نو ارني قبش هادني هاد يزم ذاك اما دونك ما دار كيما دارنا في فيرسنات جا غادي ترونكيل اما لا ديبون هاد الساعه دي غتصفير نثني في فيرسنين تيزم تستيطوح ما الا زمان الناس نانو ثانجف ثمقرات فلور دورانجي اما الزهر اتنج قريف هذه سميض نداهن دونك ديك عندي غا الشوكولا خدمها بابري 100 غرام 100 غرام ني دونك تبدو على 3 سين كنيت ولا ما تسفتير كوامان سوا مان كنيت قانس الفوار ني بوامان كان او با ماري نفسنين ايضنين اثر نوع تكسر دونك وين كفسينا كني اثر نوع اور دو فو ما تتسفرا كتمس اثر نوع شطوحني شكل دي قيم لكن اثر بيان ومن بعد كاين غارديا كان الكارفا غينيا ميقارن بابي كويزون الكارفا
وسبوع اث ايطاليا. دونك هذه نتوالى مثبزها هاك في الكاظني كني قادي رقيق مليح قادي زور داغني منشد فق لا ديكوراسيون شويه كان. دونك هذه نوق رقيق مليح وزور مليح استفن تشوفوا سنون مثلا بلي الصن شي تحودي الداران كنت تلقى كيفاش سنون اتارو لي متاكا تيرم ديك فريجيدير هذه سميض. دونك داكي نهكاد كلش ندملا باش نينا غتنلي غتنبانشي. دونك غنخدمو كمان نيا سوالم خماس نجوز تنبقى عندنا فلور دورونجي ما تبغى ما تحبي مالا فلور دورونجي خدم ساره. دونك كتبانشي بيان جاشيط وحده عني باش استخدم سوفلا داك لا كاع شنينينا كهواس تاع تمشي للعريس. دونك قد معاك نسين لي دو تيار صافي ديال الخماخير الزاخر جا سوفلا داكيني. دونك خمالا كاناش راني غنشطح لي نوازات ما تبغى ما في حل. راني غاس سفلا هذاك نتوالم في فير السني يزمع كاين تسرو ليها شوي هذا النوع تسبانشير سفلا شوي حاش ما يفكروا لي النار نسوارم هذايا. هذا نداين فوق سوبانشير ثوريني ديكور لك نيكلا كاناشا استنوا سفلا. ومن بعد سخما متي ديكوراسيون ما تبغى مستفرشات ما تبغى ما منكين كي تفرزات كي يشبح كي تسفين اكثر يتمشى فين غير قارون ولا استفرشات يفازر يعني. ومن بعد ميرني غادي يزمع ريوف باش غادي يفغداز ديال باش غادي يفغ فريمون يشبح ونجزم جوست ريوف نيا فوالا ما تشاتاس هتفكمي ورا شي وسطحات تشن عاد فغا كالابوش تقدر تمشي تشبح داكي شوف هاد الشاكولا نيسان ديكور كن فريجيدير هذا تفضل بوحدس ما تبغى ما ديكور ما من كيما تبغى ما تلزم ديفتوش ندير بسطاح ديكور ماشي تاكني ونعجب. هذا هي ثوره ديكورير ذاك هي اسنو شويه سفلا سكر كلاص شغله ما كندافل حتى كلا باش نعرفوا كقارو من غيفو كي واسع الميد ما يعجبون فريمون السلام ما يعجبون لا فيديو كيما تعجبون الميد جميد لي كومونتير تمني غاكيني تسيم سكوسه جديده كاع وندير سكوسه جديده مربوح وندير ابوني مارتو الشاف عرض ندير دوكا نون لا فاميليونا كويس سلامه سعده من الوقت الهاني ذي وندير غرو بيزو اي لا فيديو ديس دون ان شاء الله.